طيب يا أخي الحبيب، بعضنا شيب رأسه من التفكير في الدين، وما فكر في خلاص من الدين بالانكسار أمام الله. أنا في مطار جدة جايكم هنا، اتصل علي رقم فرددت عليه، والله لا أعرفه. قال يا شيخ أنا مهموم مريض وعندي وسواس ومسحور ومديون ومفصول. ايش رايكم في هالمصائب كلها تجمعت في بدن واحد؟ فلزمت أستغفر الله ولزمت الفاتحة، ولساني لا يفتر عن قولي لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. والله شفيت وقضي ديني والآن في وظيفة. والله يا شيخ ما زدت عن قول لا حول ولا قوة إلا بالله، سمعت شرحها تدبرتها